الإشاعات دايما بتلاحق فارس كرم، وكان آخرها جوازه من مريم سعيد. لا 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 لا، ما بعرف، ما بعرف مين عملها يعني، وما بعرف مين طلعها الخبرية. مريم صديقة بعتز فيها وراحت على المغرب وضلت حدي يعني، وكرمتني وبس ناس ما بعرف مين عملها أصلا الخبرية، وإذا مش صحيح فعل منيح. مريم بحبها.